بداية في عنا طريقة فتح البرنامج. نقدر احنا من خلال قائمة ابدأ بنروح على ArcGIS او بنكتب في البحث او بنكتب في البحث Arc Map او من خلال ملف الارك جي اس نضغط على الارك ماب. بعد ما فتح عنا الارك ماب فتح عنا المشروع او المشاريع السابقة. انا بقدر افتح اي مشروع اشتغلت عليه واي مشروع بالمستقبل اشتغلت عليه وكنت بحفظه بظهر عندي في هاي الواجهة. طبعا انا يا بختار مشروع قديم يا بعمل كانسل بفتح مشروع جديد. طبعا في عنا في التيبل اوف كونتنت اول اشي اللايرز احنا بنقدر نعمل دبل كليك عليها. هاي في بداية اي عمل على الارك ماب نختار نظام الاحداثيات يا جغرافي يا مسقط. طبعا انا في عنا قائمة المفضلة وضعت عندي نظام الاحداثيات اللي بستخدمه دايما. طبعا كيف انا بقدر اعمل مفضلة من خلال اي نظام احداثيات موجود عندي رايت كليك بعمل add to favorite. بعدها النظام الاحداثيات بصير يظهر عندي في المفضلة. بختار نظام الاحداثيات وابلاي واوكي. بدنا نتعرف على واجهات الاساسية في الارك ماب والارك كتالوج والارك تول بوكس. اذا في عندي انا واجهات اساسية. هاي واجهة الارك ماب وهاي واجهة الارك كتالوج وهذا الارك تول بوكس. بقدر انا اختار ترتيب لهدول الواجهات من خلال الاشارات اللي بتظهر عندي على الشاشة. بقدر اضيفها في الوسط هون او على الشمال او على اليمين. فانا بختار المكان المناسب من خلال ايقونة الدبوس اللي بتظهر عندنا هون. بقدر اتحكم في اخفائها او اظهارها بهاي الطريقة. ايضا في الارك ماب في موجود عندنا احنا التايتل بار يعني شريط العنوان والمنيو بار شريط او اشرطة القوائم والتول بار اشرطة الادوات. اذا شريط العنوان عندنا فوق في الزاوية. طبعا الاسم عشان اغير الاسم انا لا يجب علي ان اقوم بحفظ هذا الماب. بقدر اعمل سيف نسجله بتاريخ اليوم مثلا. التايتل بار يعني عنوان شريط العنوان التايتل بار اصبح بالاسم اللي انا سميته جديد. اما بالنسبة لشريط القوائم المنيو بار موجود في عنا 10 قوائم. كل قائمة فيها اكثر من خيارات. راح يتم الشرح مستقبلا عن جميع هاي الخيارات. وايضا في عنا التول بار اشرطة الادوات. بقدر انا اضيف اي شريط ادوات. مثلا في انا عندي شريط الايديت فيرتكس مثلا بقدر افعله ومن ثم اختار اي مكان اوضعه فيه. بنفس الطريقة بقدر اشيله. هاي الشريط بشيل اشارة التك عنه فبيروح بيختفي. بضيف اي شريط وبحذف اي شريط وبفعل اي شريط من خلال التول بار المنطقة الموجودة عندنا هون. ايضا في عنا احنا قائمة فايل مهمة اساسية في الارك ماب. انا بقدر افتح يعني مشروع جديد واعمل سيف واختار اي مشروع قديم بقدر افتحه استبدله مع هذا المشروع واعمل سيف از باسم جديد. هاي بالنسبة للقائمة فايل. ايضا مهم جدا انه احنا نتعرف عن هاي القائمة الكستمايز اللي فيها الاكستنشنز الملحقات. اي شخص يعني بلش او بدأ في العمل على الارك جي اس او الارك ماب تحديدا الافضل انه يروح على قائمة الكستمايز ويروح على الاكستنشنز ويتأكد من تفعيل جميع هدول الملحقات. طبعا بيكونوا في البداية بدون اشارة التك فانا بوضع اشارة التك عشان في المستقبل لما اشتغل اي تحليل معين يكون متفعل ويتم عملية هاي التحليل. فانا بتأكد من تفعيلهم جميعا بعدها بضغط على كلوز. طبعا اضافة اي شريط في الارك ماب شريط الادوات. طبعا تعرفنا كيف احنا نقوم من خلال رايت كليك على اي منطقة فراغ بضغط رايت كليك وبختار الشريط المطلوب. خلينا نتعرف على جدول المحتويات. طبعا التيبل اوف كونتنت هذا مهم جدا لو انا بقدر اشوف جميع الطبقات وجميع البيانات المضيفة عندي. لإضافة اي بيانات طبعا انا بضغط على هاي الايقونة الداتا او رايت كليك عليها
وبضغط على اد داتا. هيك انا بضيف بيانات معينة او من خلال ارك كتالوج. بالنسبة للارك كتالوج موجود عندنا هذا البرنامج مهم جدا. عشان اضيف بيانات انا بقدر من خلال هاي الايقونة كما ذكرت ومن خلال ارك كتالوج. طبعا ممكن انه من خلال ارك كتالوج افضل واسهل واسلس. في عندي في الارك كتالوج المجلدات اللي تم ربطهم في هذا البرنامج الارك كتالوج، بقوم بفتحهم. وعشان افتح بيانات جديدة، يعني مثلا انا في عندي قاعدة بيانات او في عندي شيب فايل بدي اضيفه على الارك ماب، لازم اعرف الملف اللي بيحفظ هاي قاعدة البيانات. موجود انا عندي هون قاعدة بيانات، هاي الصيغة جي دي بي، جي داتابيس او فايل جي داتابيس. بقوم باختيار مسار حفظ هذا المجلد، بضغط عليه كوبي، بذهب على هاي الايقونة، بضغط عليها وبختار الملف المطلوب. او مثلا انا بقدر اكتب مسار حفظ المجلد اللي بدي اضيفه. فبعد ما اختاره بضغط على اوكي، بيظهر عندي في هاي القائمة. هيك انا بقدر اختار، او مثلا من خلال قائمة الاد داتا وبختار المسار والمكان وبضيف البيانات. لكن في الار كتالوج بيكون افضل واسهل في اضافة البيانات. بعد ما عرفت الملف المطلوب في عندي قاعدة بيانات وفي عندي داتا سيت موجود فيها الطبقات. طبعا انا بدي اقوم باضافة هذول الطبقات من خلال السحب والافلات. بسحب الطبقة اللي بدي اياها وبفلتها داخل الارك ماب. انا هيك ضفت جميع الطبقات المطلوبة بهاي الطريقة. طبعا هاي قاعدة البيانات موجود رابط تنزيلها بهدف التعلم. نرجع على التيبل اوف كونتنت. موجود عندنا عدة خيارات. اول خيار بظهر لي جميع الطبقات الموجودة. تاني خيار بظهر لي المصدر السورس الموجود في هاي الطبقات. طبعا لو قمت بإضافة طبقة ثانية، مثلا لو رحت انا ضفت هاي الطبقة من مكان اخر فبيظهر عندي مصدر اخر. لكن بما انه جميع الطبقات في مصدر واحد ظهر عندي بهذا الشكل. الايقونة الثالثة بقدر انا اختار اذا بدي اعمل تحديد معين لطبقة معينة. يعني مثلا في عندي طبقة الحوض اللي بلوك، انا هيك عملت له سيلكت كامل. لو رحت على كلير سيلكت ورحت على طبقة البلوك وضغطت على هاي الايقونة، فانا بقدرش اعمل سيلكت لطبقة البلوك. عملت سيلكت لكن مش على طبقة البلوك، عملت سيلكت على طبقة البارسل او طبقة السيكتور. لو مثلا خفينا طبقة السيكتور وعملت سيلكت، انا هيك عملت سيلكت فقط على طبقة البارسل. لو رحنا على اول ايقونة واخفينا هاي الطبقة بلاحظ ان انا عملت فقط بعمل سيلكت على القطع. لكن اذا فعلت البلوك او السيكتور وضغطت عليها وعملت عليها سيلكت لطبقة السيكتور، انا هيك عملت سيلكت لكل الحي. طبعا لما تكون مطفية بهذا الشكل يعني بتكون الطبقة غير ظاهرة. يعني هاي بدأ انا اطفي طبقة الحوض بكون لونها متغير بهاي الطريقة، معناته الطبقة هاي غير ظاهرة. انا هيك اظهرتها وهيك اخفيتها. هاي انا ظهرتها فبرجع لونها الطبيعي. اذا بدي اشيل هاي الطبقة اخفيها يعني تصبح بهذا اللون. وهاي الاشارة اللي هي انه تسمح فيها للسلكت او ما بتقدر تعمل عليها تحديد. اما القائمة رقم 4 اللي هي برضو انا بقدر استفيد منها نفس القائمة رقم 3 من خلال تحديد الظواهر او الطبقات اللي انا بدي اعملهم تحديد او ما بدي اعملهم تحديد. كذلك في عنا قائمة في السلكت وقائمة في النوت سلكت، يعني مش معمولها تحديد. يعني انا مثلا عملت تحديد بهاي الطريقة ظهر لي جميع الطبقات اللي عملت لهم تحديد. اما اخر ايقونة واخر اللي هي بتقدر انت تعدل عن الخصائص الخاصة في التيبل اوف كونتنت.
طبعا احنا اي اشي بخص الخصائص وين مكان الافضل انه نتركه ديفولت افتراضي زي ما هو موجود في البرنامج. انتهينا من التيبل اوف كونتنت. بنروح على الموضوع اللي بعده. في عنا اشرطة مهمة، السكرول بار وستيتس بار ومكان عرض البيانات، الخريطة ونظام الاحداثيات. موجود عنا هاي القائمة وايضا هاي القائمة. هدول مهمات انا بقدر اخفيهم وبقدر اظهرهم. طبعا في عنا انا بقدر اعمل ستوب للاظهار وتحديث للارك ماب، وفي عنا بنقدر ننتقل بين اللي اوت فيو الخاصة باخراج وتصميم الخرائط، والواجهة الثانية اللي هي الداتا فيو. بقدر اخفي هذا الشريط واظهر هذا الشريط من خلال قائمة فيو. في عنا السكرول بار، انا هيك اخفيته بطل ظهر عندي وهيك انا شغلته. اما بالنسبة لشريط الحالة موجود عندنا في المنطقة هون شريط بيظهر لنا نظام الاحداثيات ووحدة القياس. طبعا بتغير لما انا اتغير مؤشر الماوس، وين بتحرك مؤشر الماوس بعطيني الاحداثيات الموجودة. بقدر اظهره واخفيه. انا هيك خفيت هذا الشريط وانا هيك بقدر اظهره.